عم بيقولوا انه غيابك قادر انه يتعبني، عم بيقولوا انه غيابك قادر انه يتعبني. صحح معلومات اصحابك، صحح معلومات اصحابك، غيابك بده يموتني، غيابك بده يموتني. عم بيقولوا انه غيابك قادر انه يتعبني، عم بيقولوا انه غيابك قادر انه يتعبني. صحح معلومات اصحابك، صحح معلومات اصحابك، غيابك بده يموتني، غيابك بده يموتني. كان لازم على عيني تغيب تدوب وجن واسهر، كان لازم بالزمن تصيب قلبي تيحبك أكثر. كان لازم على عيني تغيب تدوب وجن واسهر، كان لازم بالزمن تصيب قلبي تيحبك أكثر. وبلغ أصحابك يا حبي إنه يمكن يوم أفارق. بلغ أصحابك يا حبي إنه يمكن يوم أفارق. لو بتفكر تتركني. صحح معلومات أصحابك، معلومات أصحابك، غيابك بده يموتني، غيابك بده يموتني. عم يقولوا إنه غيابك قادر إنه يتعبني، عم يقولوا إنه غيابك قادر إنه يتعبني. صحح معلومات أصحابك، صحح معلومات أصحابك، غيابك بده يموتني، غيابك بده يموتني. شمسوا افتكروا رح انساك وافتكروا الكون بعمري، ما عرفوا انه لولاك. شمسوا افتكروا رح انساك وافتكروا الكون بعمري، ما عرفوا انه لولاك انا بحس بفرحة عمري. بس كل الدنيا تقلك انه عنك ما بتخلى. بدي كل الدنيا تقلك انه عنك ما بتخلى. السحر اللي فيك مدوبني. صحح معلومات اصحابك، معلومات اصحابك، غيابك بده يموتني. قلبك بده يموتني، يا بده يموتني، بده يموتني. برافو. ايوه. ست نجوى، حضورك وفرحتنا كيف بده يموتنا، يعني سعيدين جدا جدا. وهالديو كمان اللي قدمت لنا اياه هلا، من كل مرة عم اقول لك من اجمل الاغاني، هيك لك من الاول كل اغانيك حلوين وجميلين. كثير. بدنا نشكر الاستاذ انطوان شاكر اللي هي من الحان الاغنية ومن كلمات الشاعر روجيه غالي. إذا بتسمحي لي بدي رحب من جديد بالمايسترو أنطوان الشعك، طبعا وبفرقته الموسيقية اللي الليلة عم يحلو أجمل سهرات دندنة. أنا بعرفك بتتذوقي الشعر كثير، ويمكن إذا مرق هيك مقطع شعر بيأثر فيك يمكن بتبكي. صحيح. قد ايه نجوى كرم بتساهم مع الشاعر يلي بيعمل لها أغنية باختيار أو